میں بازار جانا چاہتا ہوں. أريد أن أذهب إلى السوق. أريد أن أذهب إلى السوق. میں ہسپتال جانا چاہتا ہوں. أريد أن أذهب إلى المستشفى. أريد أن أذهب إلى المستشفى. میں گھر جانا چاہتا ہوں. أريد أن أذهب إلى البيت. أريد أن أذهب إلى البيت. میں مسجد جانا چاہتا ہوں. أريد أن أذهب إلى المسجد. أريد أن أذهب إلى المسجد. میں مدرسہ جانا چاہتا ہوں. أريد أن أذهب إلى المدرسة. أريد أن أذهب إلى المدرسة. میں یونیورسٹی جانا چاہتا ہوں. أريد أن أذهب إلى الجامعة. أريد أن أذهب إلى الجامعة. میں پارک جانا چاہتا ہوں. أريد أن أذهب إلى الحديقة. أريد أن أذهب إلى الحديقة. میں اسٹیشن جانا چاہتا ہوں. أريد أن أذهب إلى المحطة. أريد أن أذهب إلى المحطة. میں لائبریری جانا چاہتا ہوں. أريد أن أذهب إلى المكتبة. أريد أن أذهب إلى المكتبة. میں عدالت جانا چاہتا ہوں. أريد أن أذهب إلى المحكمة. أريد أن أذهب إلى المحكمة. میں سمندر جانا چاہتا ہوں. أريد أن أذهب إلى البحر. أريد أن أذهب إلى البحر. میں ریسٹورنٹ جانا چاہتا ہوں. أريد أن أذهب إلى المطعم. أريد أن أذهب إلى المطعم. میں ہوٹل جانا چاہتا ہوں. أريد أن أذهب إلى الفندق. أريد أن أذهب إلى الفندق. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.